قليل وين تلقاو اللي صح راح يمد لكم الاسرار كامل تاع تحمر وطراوه الدجاج، وكيما يسموني قتاله تاع دجاج محمر، والله ما نبخل عليكم بحاجة. و déjà راني بارطاجيتها قداه من مرة، واللي مازالت ما شافتش la recette ماذا بيا تستفاد منها، كيفاه يجيكم طري زبدة وبنين خير من المطاعم، que ce soit تحمروا دجاجه كامل ولا les cuisses ولا الجوانح. ونتحدى كل وحده فيكم تجرب la recette تاعي وما تجيهاش خير من المطاعم، صدقوني نعتزل الطياب. درك نجيبو récipient ولا صحن نحطو فيها boîte yaourt nature، نزيدو عليها كمية مليحة تاع توم râpé ومغرف صغيرة تاع عسل، ما تخافوش ما تجيكمش حلوة، شوية برك تاع موطار ومغرف كبيرة تاع طماطم concentrée، زيدوا عليها مغرف كبيرة زبدة اللي متوفرة عندكم ولا شوية زيت. توابل درت ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، توابل دجاج وكاري الدجاج اذا عندكم. خلطوا la marinade تاعنا مليح، وفي الصينية اللي راح نطيبوا فيها نرشوا شوية بصل مقصوص رقيق، الدجاج تاعنا ندقوه بشوية موس كيما هكا، غمسوه مليح في la marinade هذيك. انا عطيت لكم كيفاه درت les cuisses وكيفاه درت الدجاجة. الدجاجة كاين اللي يحشاها بالروز ولا الرند والثوم كيما درت انا، bien sûr نقفلوا عليها بخيط غذائي كيما هكا. ودركا نجيبو زوز كيسان تاع ما ونفرغها في الجوانب، دركا نقفل عليها بورق الطهي وندخلها تطيب. دركا كي تقرب تطيب وتبدا تحمر، ندوبو شوية زبدة ونحيو شوية من la sauce اللي سيبتها الدجاجة مع مغرف صغيرة تاع طماطم، خلطوها bien ومن بعد ندهنوها على الدجاجة. نكرروا العملية مرتين، اكيد هنا تكونوا تحمروا فيها يعني ما تغلفوهاش papier cuisson من الفوق. وهذه هي ال résultat، بنه وطراوه مش normal. و la sauce اللي تبقى في الصينية تنجموا تحطوا فيها فريت وشوية معدنوس وتخلطوا، vraiment بنينه خلاص. ودركا حبوباتي شهيتكم في الجنة، ما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire.